البنت عندها الحق، ما والداش. ويلي يا بحرية، بقيتي حتى درتيها. اختي راه خاصنا نتاكدوا، الدنيا بقى فيها ما يعجب. باز انت راه ما كتحشميش، والله ما تتحشمي. كولي اختي، كولي كولي حبيبتي. لا، مسا الخير. مساء الخير. هاي هاي، ما كان القصص والماكل، فيما ندخل خاكم مجموعين تتقصيو. والحريره اليوم الرويحه تتشهي. شكون هاد السيده؟ ايوا اختي، هذه واحد السيدة لقيناها لتحت، بغات تحد داك الولد اللي ماشي ولدها واللي مو هاربه، والبنات قالك طلعوها انا باش يخليوها affaire جنايات وصافي. اختي، كملي داك السلافه الحريره وسيدك الولد وسي مرتك في يدك وخرجي بحال الله باك، خلينا في ابتدائيه، ما ناقصيني مشاكل. واش نتوما اللي لقيتو تدخلوا للدار؟ واش تسطيتوا ولا مالكم؟ شوفي شوفي اختي نعمه، ما كاع ما تسيقي هاد البحرية هذه، لا راه ماشي هكاك مسكينه. الدريه هذه راه عندها واحد المشكل عادي، خليها هنا اختي تبات تلصق. عتيقه، انا ما عنديش عطية هنايا اللي لقيتوها من زلقات مدخلينها لي. واش نتوما حماقيتو؟ واش بغيتو تبقاو تقربوا عليا؟ البوليس بغاو يدقوا عليا في الباب. عافاك اختي نعمه، الله يسهل. عافاك يا نعمه اختي. لا حول ولا قوة الا بالله. والديك، خليها تبات هاد الوليدة، راه والله ما وليدها. انت غادي نبقى غير هاد الليلة وغدا نمشي بحالاتي. الله يرحمك الوالدين. عافاك اختي نعمه. ها العار ها العار نعمه. لا حول ولا قوة الا بالله. شنو قالت؟ نعمه ملي ما كتقولش لا هي اياه. شوفي الحريره، شوفي. قولي اختي كولي، ربي اللي غيخلصك انت.